سلام البنات، مرحبا بكم في قناة ميتديرا. اليوم راني رايحه للميدسان تريتون ديالي. هنايا راني وصلت باش نداوي على ليستوما باسكو وجعتني بزاف في سورتو في رمضان مع لا فان دو رمضان. فوالا حكمت رونديفو شي مون ميدسان تريتون. بون بسم الله، هنايا ما كاش الغاشي. رحت لاكاي بون لا لي اوكوبي. نوريكم هنايا يا با دو موند، يا بيرسون en vrai. D'habitude c'est plein. Bon, alhamdoulilah كيما كاش المرضى هذاك واش هو الصح. Bon, je me présente à l'accueil. نعطي لها mon prénom et nom. Après je monte là-haut. لتحت كاين 3 médecins والفوق كاين 2 médecins. Mon médecin traitant là au الفوق. Ici mon médecin traitant c'est Dizengremel Christelle. Voilà, انا نطلع الفوق parce que c'est là que mon médecin traitant travaille. Je m'installe. Bon, il y a 3 personnes, 2 adultes et avec un enfant de l'autre côté dans l'autre salle. نجبد ma carte vitale, نوجد روحي. Bon, j'attends, c'est sûr que ça va dépasser 1 heure. Toujours طول هادي الميدسان تاعي انا. Voilà, هنايا لا salle d'attente. دخلوا كامل، ما كاش خلاص les patients. هنايا كاين des livres اللي يحب pour patienter pour les enfants et adultes. اللي حاب يقرا، اللي حاب يسلف. ابري اللي عنده كتب ما يسحقهمش يجيبهم هنايا. هنا كاين لو جيل. فوالا بلا ما نطول عليكم هذه لا فيديو، انا نطلب منكم تدعوا لي بالشفاء ان شاء الله يا ربي. هذا ما كان واحد يدوموندي الشفاء وربي يشفيني ان شاء الله يا ربي العالمين. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا درج دابا منا نطلع، وكاين اون سال داتون دو لوت كوتي كيكونوا الغاشي. بون منا سي دور باركينغ. فوالا ودوك نستنى شويه، دوك تعيط لي. هذا هو الميدسان تاعي تريتون هنايا، ان شاء الله ما يكون غير الخير. هذا هو واش نقولوا. ودوك ندخل ونولي معكم. هنايا دخلت عند الميدسان، تعطني ان كيت pour passer à laboratoire et un traitement. نروح نخرج، نروح نشري دوايا. هنا عقبت كاين سيتي لو 19 لورو وين حلو كامل لي ريستورون لي تيراس. وكاين هنايا ان مارشي تاع اللبسه وقش. بصح انا غير فايته، ما نروحش، مانيش رايحه نفوت منا ديجا، مانيش نحس روحي لاباس. بصح نفوتكم هنا تشوفوا هذا الجهه هذه. يا دي فيتمون دي روب، دي بيجاما، des liquettes, des pantalons. Il y a un peu de tout. Bon, il y a une liquette, il y en a une qui soit 30 € الوحدة. Bon, la prochaine fois, Inch'Allah. Des vêtements. Moi, je vais passer de ce côté-là, dans la pharmacie. هنا راني sur la placette de la mairie de Beauvais. كما راكم تشوفوا هنايا كان لي جدو. هنا كامل في الصيف يجوا هنايا يجيبوا ولادهم ويلعبوا في الماء. فوالا فوالا لا ميري كما راكم تشوفوا، هذه لا ميري دو بوفي. بون هنايا راح نهبط، جو في ترافيرسي لا روت باش نروح لا فارماسي راهي غير منا. نروح نجيب دوايا. فوالا نروح نجيب الدواء تاعي باش نتهنى. on va voir واش لو تريتمون ديالي. بسم الله على بركة الله ندخلو. voilà faut prendre ses distances. on fait la queue, il y a pas de monde alhamdoulilah. ما نطولش باش ما نتقلقش تاني ليستوما. بون وجدت لا كارت فيتال، لا ميتويل et l'ordonnance bien sûr.
هادو كامل لازم نوجدهم قبل ما نباسي على لاكاي. ما كاش بزاف الغاشي صافا موالفه دي فوا لا كو. فوالا هنايا كما راكم تشوفوا لي حبيشي تاع لي بونسمون تو vous trouvez dentifrice. بون هنايا راني خرجت نروح لا بوست en vitesse نجيب دراهم باسكو طلعوا لي presque 40 euros mon traitement je dois le payer, ça passe pas avec la carte vitale, c'est payant. بون نجبد دراهم ونروحو نجيب دوايا اللي راه واجد. بون لا بوست يا با دو موند الحمد لله. بون خرجت هنايا انا نروح نجيب جبت دوايا كما راكم تشوفوا وفت لا فارماسي. دونك نروح لابوغاتوار باش نسقسي على لو كيت اللي لازم نشرب الدواء. من بعد الدواء نروح لابوغاتوار يديروا لي ان تيست بوفابل. ما بليش كيفاش ما فتحتش لا بواط نسقسوهم ونشوفهم. فوالا لحقت لابوغاتوار نروح نشوف pour me prendre un rendez-vous. Voilà, y a pas de montagne هنايا. Bon, نسقسي على bon là il faut que je sois à jeun. M'a dit que je dois à jeun et ça va durer le temps en tout ça dure 40 minutes. C'est très long et que je dois rien manger et que le traitement que je vais boire je le prends pour 15 jours et je reste sans boire. Après le traitement, il faut rester 15 jours pour pour venir faire le test. Mon kit, voilà. Bon, je la remercie quand même de m'expliquer. Bon, c'est ça. Et là, نروح نحكم البوس باش نروح للدار. لازم تفهمني bien parce que pour être sûr aussi ما واحد ما يغلطش. Bon là j'ai pas pris de rendez-vous, la prochaine fois je reviens. Voilà donc لازم نخرج نروح. هدية المهم هدية نحكم لو je vais traverser la route باش نحكم لو بيس ونروح للدار. bon المهم جبت الدواء تاعي. رحت شفت لو رونديفو pour le test à laboratoire. bon il faut 40 minutes هذا هو 40 minutes pour faire le test. ça veut dire je viens à jeun et ونجيب هذاك l'ordonnance la mutuelle la carte vitale le kit تاعي et je viens le matin. هذه هي. bon هنا نستنى البوس ما يطولش هكذا ونروحوا للدار نديرو كاش فطور. فوالا طلعت في البوس يا ناس كامل. كما راكم تشوفوا وصلت للدار نحبط من البيس. فوالا نروح نخمم واش نطيب تاني. بنتي راهي في السونتر دو لوازير اليوم ميركودي نخليتها في السونتر ما تحبش تجي تحب تريح في السونتر. بون راح ندير كاش حاجه ناكلها نفطر ونشوف كاش ما ندير ونشرب دوايا بيان سور. فوالا وصلت واحد تهنا جاب دواه وشاف لا الرونديفو تاعو وهذا مكانه. المهم واحد داور روحتكم ما تخلوش روحتكم غير تطفر. لازم لو تريتمون لازم تشوفوا روحتكم لازم لي راديو لازم كلش. بون انا بديت دوكا ما نزيدش نحبس ما نخليش روحي كي دارتني هكذا باسكو قرصتني بزاف سورتو في لافان تاع رمضان.
وجعتني بزاف، وربي يشفيني ان شاء الله. نتبع التريتمون تاعي دوك، نشوف لا بواط لتر الا كاش ما كاين. يا دي لتر، دي بروسبكتوس، مجلات. فوالا نروح للدار، نطلع، ما كاش لاسانسور، نطلع 3 ايطاج. ان شاء الله تكون تعجبكم ما فيديو حباباتي، وما تنسونيش وما تبلخوش عليا باللايك، وديروا لي كومونتير، ديروا بوس، وكليكو سور لا كلوش باش pour recevoir toutes les notifications، باش يجيكم كلش واش راني نحط. وان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. دوك نخليكم على الميديكامون تاعي، كيفاش نوري لكم واش طاوني. ولي عندكم دواء ولا شرب هذا دواء ولا جربوا ولا، خلولي في لي كومونتير ديالكم، خلولي لي كومونتير ونجاوبكم هنا لا فان. تو لاو سي 4e ايطاج. ولا نوري لكم جوست وانا لتحت افون لو 3e ايطاج. فوالا دوك نروح للدار. هو كدوايا كما راكم تشوفوا. فوالا هذا واش طاتني مون ميدسان. ودوك نبدا نوري لكم هادو ولا يصلحوا. فوالا انا عندي 4 دواوات هنايا. هذا اللي راني راكم تشوفوا فيه هذا هو الكيت. هذا ما نفتحوش، سي بور لابوراتوار. وطاوني هذه تفسير فيها كلش تاع باش ندير لو تيست. هذا نكون اجان، صافي دير نكون صايمه، ما ناكل والو، ما نشرب والو، ما لازم حتى حاجه. ولي يتكيف ما لازمش يتكيف تاني، اللي يتكيف راني نهضر على ناس اخرين، انا ما نتكيفش بعيد الشر. بون هذا هو الكيت. ما على باليش واش كاينو، ما نفتحوش حتى نوصل فما. نوضكم الخبر لا بروشين فوا ان شاء الله. بون واش عندي تاني؟ عندي لي زونتيبيوتيك كما راكم تشوفوا، وحده صغيره وحده كبيره، بور ان موا. لي زونتيبيوتيك نشرب زوج، وحده صباح وحده حشيه بوندون اون سيمين، من بعد نكمل لو ريست كو لو سوار. فوالا. وطاتني تاني كاينه وحده صغيره وحده كبيره، باش ما قيس شهر ما مطاتنيش دو بواط. فوالا هي غير هي وحده، سي لا سويت تاعها باسكو il faut pour un mois. Après طاوني 5 boîtes pour le gonflement du ventre تاع نفيخ. هذا دواء تاع نفيخ. دوك نجربو نشوف. هذا 3 شهور، هذا 3 mois. الا شربتو ولا قولوا لي. وهذه طايدي سي pour les femmes qui ont des bouffées de chaleur, surtout la ménopause, parce que après 40 ans ça عندك les bouffées de chaleur. ما باليش الا ناس كامل عندهم ولا ما عندهمش، ça dépend. خلولي sur les commentaires. وكاين اللي يبداو 37 ans. اما دي سلام 37 ans ou 36. il y en a qui commencent tôt, il y en a qui commencent tard. فوالا. وهذا الكيت هذا هو واش طاوني دواء تاعي. سورتو هذا لازم ابري 15 جور دو تريتمون، ونبقى 15 جور بلا ما نشرب حتى حاجه دواء. ابري ندير هذا لو كيت وندير لكم اون فيديو، نوتر فيديو سور سا، كيفاش صرا لي وكيفاش شربت واش داروا لي وكيفاه. نفهمكم كامل سور لوتر اون اوتر فيديو ان شاء الله، باش نوريكم كيفاش نفهمكم. ماشي حنوري لكم كيفاش، نفهمكم واش داروا لي كامل. فوالا ان شاء الله. ودواء هذا ربي ان شاء الله كي نشربو نشوفو الى يفيد فيا ولا لا. مهم لازم هذا واش طاطني، لازم نتبع تريتمون. ابري نروح ندير ونرجع لكم اون اوتر فيديو ان شاء الله. هذا هو احباباتي. وهذه تاع لا مينوبوز ما على باليش، دونك نوريكم داخل كيفاش دايره. فوالا هذه هي هكذا دي بيتي كومبريمي. وهذا تاع لي زونتيبيوتيك خادمين هكذا ما يبانوش. وهذا تاع لي بالونمون راني نفتح بيد وحده سي بور سا.
غادي هو فوالا. اي لوتر كيت تاع لابوغاتوار ما نفتحوش. نقول لكم سلام البنات، مره اخرى ان شاء الله ومع اون اوتر فيديو. تهلاو في روحتكم، بقاو على خير.